عليكم متتبعي الكرام، مرحبا بكم عند الحاج جيبو. ديما كنجيبكم جديد، la cuisine moderne ب les accessoires ذات جوده عاليه. ومرحبا بكم باش تشوفوا la cuisine. بصراحة هاد la couleur نتمنى الاعجاب ديالكم في البيض وفي les poignées في la couleur. كما كتلاحظوا معنا، يعني راه الشوفه ديالها الحقيقية راه كتبان لكم، يعني واحد ال design يعني مختلف على les cuisines اللي كنتو كتلاحظوا. اغلبية الناس، les clients، كانوا تيمشيو ب les poignées في la couleur au même ton مع الرخام. دابا حاولنا نغيرو وفي نفس الوقت عطات واحد النظرة زوينه. نتمنى لنا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الاشتراك والتعليق ديما باش يوصلكم الجديد. كما كتشوفوا، les tiroirs ديال les casseroles، هاد ال colonne ديما كيداروا فيه les tiroirs لتحت، وال four micro-ondes والفوق راه كتبقى دفات تستغل فيها اي حاجة من الفوق. كما كتلاحظوا، ثلاجه. ديما راه كاين عندي واحد la vidéo غادي نحطو لكم، البومبا كنعتمد عليها، بكل صراحة كنعتمد عليها احسن من la qualité ديال ال plomb. La qualité ديال ال plomb كاين الثمن وفي نفس العمل ديال هذه. علاش انني يعني ما نخدمش بواحد la qualité اللي هي احسن وتخدم ليا؟ انا عندي تجربه ونصحتكم déjà في واحد la vidéo واحد اخر. نتمنى انكم ما نكونش تعطلت عليكم. كما كتشوفوها، هنا درنا عاوتاني باب ب les étagères تستغل الحوايج اخرى. كما كتشوفوا، les tiroirs ديال les casseroles، هذا ديما راه تنديرو على اساس المعالق. هذا كيتستغلوا ما تيبانش باش ال design ما نخرجوش على برا، باش ال design ديال la cuisine يبان شوفوا وحده وفي نفس الوقت التسعير و la qualité ديال les tiroirs. كما كتشوفوا، هيدروليك، الشبكة ديال العطريه ها هي حتى هي هيدروليك. جينا le coin، عطينا هذا الباب هذا باش نستغلوا به le coin كامل. راه la cuisine هو ال design، راه ماشي كوزينه انه غادي نحط الماء هنا ونحط يعني الضو هنا وفي الاخر نعيط على المعلم وخصو يقول لي المعلم خصني نبدل. نتمناو تستافدوا من هاد النقاط هادو، يعني انه كما كنقول لكم ال plan ديال la cuisine هو الاول، عاد نبدا الخدمة ديالي باش ما تغلطوش الاغلاط اللي هما غتحطوا فيهم رزقكم، à la fin ما غيكون والو. كما كتشوفوا، الليفي جينا فوق الليفي عطيناه deux portes hydraulique، بومبا تا هما تيطلعوا للفوق. هاد ال design هذا تنحاول نهرس به، هاد ال design ديال les côtés ديال la hotte تنحاول نهرس به ال design في نفس الوقت، وتيتقاد ليا العبار ديالي على حساب الكوزينه، حيت العبار ديال الكوزينة هي اللي كيحكم على ال design ديالها. وفي نفس الوقت تا l'installation تا هو اساسي مهم قبل ما تبدا الكوزينه. ديما كنقول لكم، ديما قبل ما تبدا la cuisine ديالك حاول ما امكن تاخذ ال plan ديال الكوزينة قبل ما تبدا تهراس وال plomb. ما جينا لل coin عاوتاني نفس الطريقه. تحية الجالية المغربيه، تحية المغاربة كاملين. معكم حاج بوا، حياكم الله جميعا. ما تنساوش كما قلت لكم الاشتراك والتعليق باش يوصلكم الجديد، وعواشركم مباركه.